السلام عليكم أعزائي الطلاب، أتمنى لكم الصحة والعافية. والآن أقرأ وأشرح لكم درس جديد في الوحدة الخامسة، فوائد الشجرة. فوائد الشجرة، نتعرف عن الفوائد الشجرة. والشجرة أمامكم. يتكون الشجرة الجذر، الجذع والغصن والورقة والثمرة. والآن أتحدث عن الفوائد الشجرة وأقرأها لكم. تمنع الأشجار الأمطار الغزيرة والسيول من جرف التربة، لأن جذورها تجعل التربة متماسكة وصالحة للزراعة. تزين أشجار الشوارع والطرقات، وتخفف من الضجيج والأصوات المزعجة. كما ترون في الصورة الأولى، الأشجار تنقي الأشجار الجو من الغازات السامة وتجمل الطبيعة. تعطينا الأشجار الأكسجين، وتساعد الأشجار بالحد من ارتفاع درجة الحرارة بحسبها الرطوبة. الصورة الثانية، تصد أشجار الغابات الرياح القوية وتحمي المزروعات. الصورة الثالثة، تحضن الأشجار أحشاش الطيور. وربما ذهبتم إلى السفرة ورأيتم الأعشاش الطيور فوق أغصان الأشجار. والصورة الرابعة، تعطينا الأشجار الثمرة والخشب والورقة والصمغ والمطاط. تعطينا الأشجار الثمرة كثمرة التفاح أو العنب أو الموز أو الخوخ. والخشبة، كما ترون الخشبة نصنع منها الأثاث في البيت. والورقة ما بين أيديكم مثل الدفاتر والكتب والصمغ والمطاط. والآن آتي إلى حل التمارين ما كتبتها لكم هذه كلها. نحتاج إلى السؤال 19 والعشرون وال11 فقط. ضع إشارة أمام الجمل المناسبة للشجر، الإشارة صح. أولا، تنقي الأشجار الجو من الغازات السامة، صحيح لأنه قرأتها في السابق. ثانيا، لا تساعد الأشجار على الحد من ارتفاع الحرارة، هذه خاطئة ولكننا لا نضع الخطأ. ثالثا، تعطينا الأشجار الثمرة والخشب والورقة والصمغ، وهذه صحيح أيضا. فقط الأول والثالث صح، ولا نضع الأخطاء في أي المربعات الآتية. رابعا، تسبب الأشجار الضجيج والأصوات المزعجة، قلنا تمنع الأشجار الضجيج والأصوات المزعجة. خامسا، لا تمنع الأشجار الأمطار الغزيرة والسيول من جرف التربة، وهذه خاطئة أيضا ولكن لا نضع خطأ. التمرين 20، اشطب ما لا يتعلق بالأشجار. فقط نشطب الأسماء أو الكلمات التي لا تتعلق بالأشجار. البلاستيك، الحديد، البنزين لا يتعلق كل واحد منهم بالأشجار، ولكن الخشب والورقة والصمغ والأكسجين، المطاط، الثمر كلها يتعلق بالأشجار. نأتي إلى التمرين 21. اكتب الكلمة المناسبة في الفراغ. تمنع الأشجار الأمطار الغزيرة والسيول من جرف التربة. تصد أشجار الغابات الرياح القوية وتحمي المزروعات. تحضن الأشجار أعشاش الطيور. كلها كانت من فوائد الأشجار. ونأتي إلى موضوع جديد في الغد إن شاء الله. في الدرس القادم أنواع الأشجار.